الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وبينهما حجاب، وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. رئيس الحفلة المبجل، أحبابي وزملائي، أريد في هذه الحفلة المباركة أن أقدم إليكم تفاصيل الأعراف، وسمح الله أن ألقي كلمات عديدة في ضوء الكتاب والسنة. أيها الحاضرون الكرام، إن الله تبارك وتعالى يقيم الوزن وميزان العدل، ويحاسب عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات في الدنيا وأطاعوا الله ورسوله واتخذوا سنته لهم سبيلا، فأولئك هم المفلحون، يحكم فيهم الله بالجنة، وأوتوا كتابهم بأيمانهم وأدخلوا الجنة. وأما الذين كفروا وعصوا الله ورسوله واتخذوا سنته لهم سبيلا، فأولئك هم الخاسرون، يحكم فيهم الله بالنار، ويؤتون كتابهم بشمالهم ويدخلون النار، ولكن يكون بعض منهم تكون حسناتهم وسيئاتهم سواء، فيحكم فيهم الله بالأعراف. الأعراف هو سور بين الجنة والنار كالتل المرتفع، ويتراءى من هناك أهل الجنة والنار كليهما، ويشعر أصحاب الأعراف بالراحة والطمأنينة إن هبت الريح من جهة الجنة، ويصابون بالمكاره والأذى إن هبت الريح من قبل جهنم، ويرون كأن لم يصيحوا أبدا. ويقام أصحاب الأعراف هناك في ذلك المقام العالي الظاهر، وإنهم لئن يخرجون من الأعراف ويدخلون الجنة. وأكتفي بهذا.